ما حبيتهم. عندي حتكون. طيب عملنا هيك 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 واجينا لهون، تعال نشوف هيك. حلو الضوء، حلو حلو. أنا مشتاق لكم كثير، مشتاق لكم. نعمل كاسة شاي؟ لا، جيب غراض. آي آي، هو ما بقى نوقع. طالعين التعليقات بالمبدأ طالع شوي، يعني مقارنة بفي 26 ألف بني آدم بال live المفروض يكونوا أكثر، بس بعتقد إنه طبيعي على الوضع هلا. أجيب أغراضي. أنا عبالي أرفعكم أكثر حبة نكزة، بس عم فكر وين يا اليوم؟ وين؟ إيه هي شو اسمه؟ ماشي؟ بركي بكرة فنان يشرب شاي. قلتك يعني فنان في كتير اشياء بديهية ما فينا يعملها، يشرب شاي، ياكل علكة علاية. شو كمان؟ ينزل يشوف اهله. كل هي اشياء ما فيك تعملها اذا كنت فنان. فيك عن جد تعلك علكة هيك علاية؟ عن جد ما فيك، عيب. علوش ما بعمل اعلان، عندي علكة، شركات حكوني. طب خدني من اللي فيا وحزني في حضنك، وعديني ان ابقى فل بيك. بس ليه ما يبين التعليقات؟ ليه ما يبين كل التعليقات؟ جيب تليفون تاني. طيب بعتقد انه خدني الحمد لله كل التعليقات ايجابية، ما حدا قال نحن مش فهمانين مبدئيا يعني. كل الناس حبت الغنية وحبت موسيقتها، وكانت غنية سلسة والكبير والصغير ومحمد بصرير حب، الحمد لله مبدئيا يعني كمان. so نحن مكفين بمشروع الألبوم تبعنا اللي هو 4 أغاني، اللي هي تقريبا كل 3 أسابيع غنية. خدني كانت حجر الأساس اللي بلشنا فيه بالألبوم، وهينا مكفين الحمد لله. أنا ممنون إنه مشروعنا الموسيقي هي صار عنا سميتك سما، صار عنا زلات، صار عنا ببتيكي، صار عنا يا العين، وعنا صبرا، واليوم عنا خدني. نجاحات متتالية وهتات متتالية بظرف سنة سنتين، الحمد لله على كل شيء. أنا حتى بعد المقابلة بعتقد ما فتحت معكم live. بعيوني لمعة حزن، بس الضوء مش حلو هيك صراحة صراحة، بس ما تقولوا لحدا. ايه خبروني شي، ناخد guest. تك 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 تك. طب خدني من اللي فيا وحزني في حضنك، وعديني إن أبقى فول بيك. في زليار guest، كيف بدي اختار؟ تك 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 جاهز. بعرف انكم اشتقتوا لي، حسيت بعيونكم لمعة شوق. شغل موسيقى، تكون موسيقى، شغل خدني. بصراحة بصراحة داخلي مني كتر ما شفت حالي بال explore، حبيت صارحكم بصراحة. عملت حساب fake، فكرت بس أنا بطلع لي بحسابي الأساسي، عملت حساب fake برضه طلع لي أنا بصراحة. بصراحة لازم الحلاق يحاكيني وننزل نظبط الوضع. أنا بحبك أكتر من حالي، أنا بحبكن أكتر من حالي بصراحة، بس انتو ما بتعرفوا. عم خبركن صاحبي، آخر فترة علاقتنا كانت مبنية بشكل غلط، بس هلا عم تتحسن صراحة. رمولي رمولي جستات تنشوف نتسلى. HO 44 لسه بيبعت لي guest ات او بتبعت لي guest ات. HO 44، مين بيعرف هاي السردة القديمة تبعنا؟ شو سر انك ترند طول الوقت؟ سؤال عميق استحق التأمل صراحة. ما بعرف، انتو بتحبوني، انا ولا خمي. لازم بروح بعمل غنيتي وبزتها، لا بحكي على حدا ولا بعمل شي، ولا بعمل شي. هي واحدة ثالثة، أنا ما بعمل شي فعلا. عندي فريق، أنا إنسان مجتهد ونعمل اللي علينا، وانتو بتحبوه بتروح ترند. سهلة والله، سهلة، ما بدها اثنين يحكوا فيها. بعيونك لمعة ترند. هاي كنت شايفها، ناطركم تنتبهوا عليها. شو قصة كلمة عم عد لثلاثة قبل ما احكي اي شي. واحد، اثنين، ثلاثة، احكي، عرفت؟ بتساءل هون، آسف. الله والمارديني كلهم عمي، الله والطلال، الله والأكابر. كيمو حبيبي، هاي. يلا قد ايه انتو misuse انا من 10؟ انتو misuse انا. اجت شابنا هلا بعد شوي جاي تعلمني English. هاي ماستر، انت منيحة؟ طيب ليش مش عم شوف تعليقات؟ صاير تقيل، ارجع ازعل مثل قبل. صاير ازعل تقيل، صارتني ازعل، ما صار شي. بس هلا بقول بعد ثلاثة قبل ما ارد. بتعرفوا لانه هلا هي حياة المشاهير هيك، فيكم تجاوبوا على اي حدا، فيكم تردوا على اي حدا كمان. نحن المشاهير هيك حياتنا، ما بنرد على حدا. أو الناس اللي بتحكي وبتهاجم فنانين وهيك قصة تانية يعني. اما انا كمشهور يعني ما فيني رد بصراحة. صرت من الاغنياء. ايه صراحة كثير غني، انا كثير غني.